السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مشاهدي الاحباء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما وعدتكم في الفيديو اللي قبل انني غندير لكم وصفه لتبييض الاسنان، وصفه رائعه جدا. يعني في هذا الفيديو غيكونوا جوج وصفات ان شاء الله. وصفه لتبييض الاسنان، وصفه رائعه، وصفه الغرغره. حيت في هذه الوصفه غيكون واحد المكون، يعني الاغلبيه ما غيزعمش عليه، ولكن هذا المكون جد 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 خطير في تبييض الاسنان، وكذلك في كيعطي واحد اللمعه وواحد البيوضيه بحال الثلج للسنان. يعني بمكونين بجوجهم غيعطيو نفس سميتو، وكذلك معقمين الفم اللي عنده مشكل ديال رائحه الفم، وكذلك باش نزولوا الريحه ديال داك المكون الخطير جدا. غنبداو على بركه الله. غنبداو في اول وصفه اللي هي ديال الغرغره. هنا كما كتشوفوا حيت بيض، راه غنحركو باش يبان لكم. درت هنا ماء طيبته، خليته تدفى. غنخويه دابا في هاد الغرف ان شاء الله باش ندير لكم الوصفه الاولى. الوصفه الاولى كما قلت لكم غنحتاجوا فيها استسمح طاح لي التليفون. غنحتاجوا في هاد سميتو المكون ديال القرنفل. كما كتشوفوا القرنفل معروف بالميزه ديالو الخطير الغني عن التعريف. يعني كيعقم سنان، كيحيد الريحه، اللي عنده مشكل ديال اللثه كذلك سيلان الدم من اللثه ديالو. يعني هذا المكون جد خطير لهاد الوصفتين بجوج. يعني هذا غنستعملوه في الوصفتين بجوج، الوصفه ديال تبييض الاسنان وكذلك هاد الوصفه اللي غندير لكم دابا اللي هي ديال الغرغره او المضمضه ديال الفم باش نحيدوا الرائحه من الفم. غنحتاجوا بضع غير شويه، وهاد غنحيدوه. غنجيبوا الغرف ديالنا اللي فيه الماء، غنلوحوا فيه هاد حبات القرنفل كما كتشوفوا. غنضيفوا ليه واحد المكون اخر اللي هو الملحه، اللي هو الملح ديال الطعام اللي كناكلو، ماشي شي ملحه ولا شي حاجه، يعني الملحه ديال الطعام. درت نص معلقه صغيره، وغنحاولوا نخلطوا الكل. وهذا يعني ضروري نستعملوه قبل من سميتو ديالنا بواحد ساعه د المكانه، باش القرنفل ديالنا يطلق الزيوت ديالو في الماء ويبرد. يعني كنحركوه مع الملحه وكنخليوه هكا مده ساعه قبل ما نفرشوا الاسنان ديالنا. هذه هي الوصفه الاولى اللي رائعه جدا جدا جدا. يمكن لكم تستعملوها من غير هذه الوصفه اللي غنوريكم، يعني كغرغره رائعه للفم اللي عنده مشكل في الحلقم ديالو او عنده تعفنات في اللوزتين ديالو. يعني كتعطي الريحه للفم كارهه، يعني بقى يستعمل هذه الغرغره. يمكن لكم هذا الغرف دابا غيجلس عندكم نهار كامل الغرغره جوج مرات. يعني بحال حكيتو دابا في الصباح، ودابا نقولوا في رمضان مورا الفطور تحكي سنانك وتغرغري، ومن بعد في السحور، وكذلك او في الايام العاديه في الصباح وبالليل قبل ما نعسوا. يعني فاش كتحكوا سنانكم يعني كتديروا هذه الغرغره مره وحده من بعد سميتو من بعد الحكام. يعني غتستعملوها جوج مرات في النهار، يعني ما كيوقع عليه والو لهذا. وقد ما جلس قد ما بدا يعني القرنفل كيطلق الزيوت ديالو في الماء وكيستافد منه الفم. غندوزو دابا الوصفه الثانيه ان شاء الله. الوصفه الثانيه غنستعملوا ثوم الطري، ماشي ثوم بودره. غنحتاجوا واحد الزلافه كما كتشوفوا. غنحاولوا نحكوا فيها هاد الثومه. انا غنقشرها ونرجع. غنحاولوا ناخذ هاد الثومه يعني كما قشرتها، غنحكها في الحكاكه الرقيقه كما كتشوفوا. نحكها مزيان. نتوما كما كتشوفوا كتعطينا هاد الكميه، يعني انها كافيه اننا نحكو السنان. يعني كتحيد كامل ديك الصفوريه اللي في السنان كطيحها من الاستعمال الاول. يعني يمكن لكم تعملوها كذلك جوج مرات في النهار او مره في النهار
حتى كتحصلوا على البياض اللي بغيتو. راه غتشوفوا هذه الوصفه من اول استعمال غتعطيكم نتيجه وغتبهركم. يعني كتخلي سنان بيضين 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 بحال الثلج، يعني كما كيخلي لكم الطبيب السنان مشيتو عنده تنقيوهم كيحيد لكم داك الكاركير وكيرجع سنانكم زوينين من مورا الطبيب. يعني من اليوم ما غاديش تحتاجوا مازال الطبيب. هذه الوصفه راه خطيره وقويه قويه جدا. كما قلت لكم كتعرفوا كذلك فوائد الثوم انه معقم، يعني كيحيد البكتيريا من الفم، يعني كيقوي اللثه وكيعطي كيعقم بزاف الفم. يعني زوينه زوينه زوينه. يعني علاش درت لكم في الاول ديك الغرغره باش تحيدوا رائحه الثوم. وبالنسبه للناس اللي عندهم حساسيه في الثوم، يعني كيفاش غيعرفوا بلي عندهم حساسيه في الثوم؟ كيشدوا الثومه كيحكوها هنا، يعني دابا نيت في يدي كتحكوها، فاش كيحصل لكم احمرار في يديكم او الحكه يعني كتعرفوا انكم عندكم حساسيه. غتستبدلوا هذه الوصفه بوصفه اخرى ان شاء الله. نكمل هذه الوصفه ونقول لكم باش غتستبدلوها. كذلك سكتي بنتي، سير لعب مع اختك، سير باش تسكت عفا ولدي. كذلك في هذه الوصفه عندنا كذلك قرنفل طحنته، يعني قرنفل مطحون ها هو كما كتشوفوا. غنزيدوا على هذا نتوما وغنحاولوا نحركوا كل شيء حتى يدخل القرنفل في الثومه كما كتشوفوا. وكنستعملوا فرشات، يعني كديروا فرشات خاصه بالوصفات ياك. من الاحسن يعني ما تستعملوش الفرشات ديالكم باش كتحكوا سناتكم، تستعملوا فرشات اخرى ديال الوصفات خاصه بالوصفات. كتاخذوها كديروا فيها هاد الخليط كما كتشوفوا، كتفرشوها على سنانكم كامل وكتحكوهم وكتخليهم واحد المده شويه في سنانكم. كتحكوا 2 دقائق كالعاده كما كنحكوا بالسينيال وكولغات او سينيال او اي نوع من سميتو كتستعملوا بالفرشات ديالكم. يعني كنستعملوا اول حاجه هي هذه، كنحكوا بها سنيناتنا. من بعد كنجيبوا هاد الغرغره البنات اللي قدينا قبل يا ربي غنستعملوا كما قلت لكم هاد الوصفه نحكوا بها سناننا. من بعد غنحكوا سناننا كذلك فاش نغسلوا فمنا غنستعملوا كولغات ديالنا بالفرشات ديالنا ونحكوا سنيناتنا مزيان، نقيوهم من البقايا ديال الثوم وديال القرنفل. ومن بعد اخر حاجه نستعملوا هاد الغرغره باش تحيد لينا الرائحه. شوفوا البنات راه ما تخافوش ابدا ابدا، ما تخافوش من ريحه الثوم انها تبقى لكم في الفم بهاد الغرغره. هاد الغرغره خطيره كتحيد جميع انواع الروائح الموجوده في الفم. يعني هذه غير زعموا عليها ديروها سواء درتوا هذه الوصفه للتبييض او ما درتوهاش، هذه راه خطيره. يعني كلكم كتعرفوا انا القرنفل راه كيحيد الرائحه تماما من الفم. كاين غير الناس اللي كيشدوا القرنفل كيديروا فمهم بلا ما يديروا لا غرغره لا والو، راه كيحيد سميتو الرائحه. يعني البنات نقول لكم كيفاش ديروا الى عندكم حساسيه من الثوم. يعني لا عندكم حساسيه من الثوم، البديل ديال الثوم هو انكم تاخذوا الحبه السوداء طحنوها وكذلك وتخلطوها كذلك مع القرنفل وشويه ديال الزنجبيل الطري، يعني سكنجبير طري كتحكوا حتى هو منه قلت اللي حكينا في الثوم، وتضيفوا ليه داك الحبه السوداء والقرنفل وتحركوا حتى هما راه خطيرين جدا في تبييض الاسنان وحكوا بهم سناتكم. يعني هذه هي الوصفه ديال اليوم، جوج وصفات ديال اليوم اللي استعملنا اللي فيهم القرنفل والثومه. يعني كنتمنى انكم تجربوهم ما تخافوش من التجربه، جربوهم على راسي وعيني. راه هاد الوصفه خطيره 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 قويه بزاف لتبييض الاسنان. استعملوها وعينكم مغمضين، وان شاء الله ما تنساونيش من الدعاء ديالكم الا لقيتوا نتيجه في هذه الوصفه. وهنا غنخليكم وغنقول لكم ما تنساوش ديروا لي اللايك البنات، لايك واشتركوا في القناه وبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ديال الناس باش تعم الفائده. وان شاء الله انا معكم في وصفات خطيرين ورائعين وفعالين ان شاء الله. عندي بزاف ديال الوصفات، ولكن البنات دعموني باش نعطيكم، يعني فيدوني واستفدوا مني. يعني كاينه الافاده والاستفاده ان شاء الله معايا في القناه. يعني كما قلت لكم حاولوا تبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد ديال الناس باش يدخلوا، حيت كما قلت لكم قناه جديده عندي
ما عنديش بزاف ديال المشتركين، يعني باش تعمل فائده يعني حاولوا تبارطاجيو الفيديو. الله يجازيكم بخير، وسمحوا لي حيت تعطلت ما درتش لكم هذه الوصفه من مورا داك الفيديو اللي قلت لكم، تعطلت عليه شويه لان ما لقيتش الاقبال على الفيديو الاول. كنتمنى هذا الفيديو يلقى عليه اقبال ان شاء الله، ويكون فيه ان شاء الله مشاهدات، شويه ديال المشاهدات ان شاء الله، ويدخلوا الناس عندي باش نبقى نعطيك كل نهار تقريبا او يومين او جوج وصفات في السيمانه ان شاء الله. انا عندي بزاف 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 ديال الوصفات. يلا من هنا غنقول لكم الى وصفه جديده ان شاء الله. بسلامه.